السلام الخوت. قال لك اللي بغاها كاع تيخليها كاع، اولا تيجي في شي بير بلا كاع. شتوا الخوت كاع اللي تيتبربص وما قانعش بالقسميه، والله خوتي ما يمشي غير تيجيبها في راسو، ما يمشي غير تيجيبها في راسو. الانسان اخوتي هو اللي تيكون فيه الصبر وتتكون فيه السعادة وتيخلق السعادة لراسو وتيكون فيه التواضع مع عباد الله وتيصبر لحكم الله. شحال من واحد دابا كتلقى عنده دويره وما تتقنعوش، تيقول لك بالك هاد العتبة بغيت نبدل هاد العتبة هادي ما عطاتنيش. او شحال من واحد تلقاه في شي بلاد البقر الغلم لامورات وتيقول لك بغيت نبدل هاد البلاد ما عطاتنيش. وكاين اللي تتزوج غير مرا زينة ايام الجمال وتتلقاها مزيانه معاه، تيقول لك بغيت نبدل هاد القصة ما عطاتنيش. هي باش نقول لكم اخوتي كاع اللي ما تيقنع بالقسميه ماشي بشر. قنع اخويا بالقسميه اللي عطاك الله، وحمد الله وشكره، وخلق السعادة لراسك وخلقها للناس، وراه ما يخصك حتى خير، وتوضا وصلي صلاتك. اش بغيتي تدي من هاد الدنيا كلها؟ غادي تدي من اخويا غير الخير. الا درتي شي خير كلشي فايد. فلهذا الخوت قنع بالقسميه، راه كي بحال دارك كي بحال واحد الدار اخرى، وما تبدلش صاحبك غير ما كرف منه، وما تبدلش دارك غير ما كرف منها، وما تبدلش بلادك غير ما كرف منها. ودي معاك هاد المعلومة لا تعود خاصك. والسلام عليكم.